أب لعلي دمك أزودو زتدالو شرحي أب سمين إثيوبيا تحسيو زلو شرحي أب 4 كيلو أتيخان حق منقست قديد كاب بمدبراي زفتحي قبل فانو قوة مقاليسوم دونالد ترامب أمريكان دي سيس كارغ إيران نمزنقع زأكل داقماي كتبدو بتخيليا قبل قاليسوم مراح سمين كوريا كيم جونغون فتنا موينج أف بزحت روكيتات جميرهم إيران مجمرة جزء سجل استبهالة صنع ندادي ويكا سوليد فيل زلو ميسايل ناب إسرائيل تكويسا سلام أب كل كرنا تعلم تركب وتخطاتل تمرمنا زينات تزعل تبرست الزينة فلمنا ناب زرزرم كنا سقراكم أب معرب تجري تمرر تحلتات والكايت سجدي لم توعو وزلو وكيل بالسجنا خوين كان ممرأ زجبر زلق على حزين أب كبير شرحي مرحلو نزقوا داعي عتوب زجبروا نتبتات زوم صعبيهم حزوانا محدار تزوبا إزبل تم سلطان أشتا دملب أول كايت سجدي وكيل بالسجنا أنا كخوني جبع بزبل ناي سلطان مثلال كولونيل دمك أزودو بميلان ملأ عبي سعري جبرلو بدرجة فيدرال أنا أمحران وكلنا زبلو ليه كان أمحرون نبر سبب سلطان بعدين والكسباتن ناشت هدم لو كم لوبيست كوينم يقل حدقا نكولنيل دمك كم وكيل هزوال كايت كوين كقصل مخانو انت ترقاقيسو أشت مشارختون نمئلاي أوديتي المكم زلو تقاهيدو زوديتي زي نهي هيوت كولنيل دمك أزودو حدقا زأتو مخانو ناتقل سيغو تخونا جن اتمرت أب خمي كم زكايد زاقيد كاب فيدرال منقس زخون استوهاب أنفتيلان ويدا سبب سلطان تجري أبزي ربح تخطخط تصميرهم كوين أمبر أبزي ساعات مسكولين الدمك يخون كالة تولد كايت بمخان بمردان نتمورر تحلتات كم معراب تجري بسلام وأجبا ميلا تتقيم كادك والكايتاب تحت جزء تجري قمة بعلم بزمرت وهنا وما عادوا كم زجبر بمجلس نخل عالون مريت تجري يتجاري إنا يلوم نخك على سبمجر نتمورر تهم حرات راري كموسى جزيو حزينيرم أبسمين إثيوبيا تحسيب زل شرحي أب 4 كيلو أتيخان حق منقست قدكا بمدبراي زفتحي قبل فانو قوة مقاليزهم أب سمين إثيوبيا أكال صمدت زبا زخون فانو كاند علامة سرعة بلزقنا بملاي حق منقست قديدو حانتي إثيوبيا مفتار كم زخون منشتاتي قلصو أب منقو فانون بلزقنا زلو كينات موجس يوعلى بريتيريا مريت معراب تجري نيرو زبلو تم منجتات بسنكي معول زل صمدو قداي معراب تجري نفانو أكال إثيوبيا أمبر عنكفات كالسي لفنتن كخوني يبولو نيلو تخورتو عمو قاد سرعة بلتقنا غيرو كسر حكم استسمع معي حبرو كان علامة سرعة بلتقنا نايسمين هزو بمثللا أب منبر مصنحي لزقم فانو ملافنتو دما نهلونهم نتي معول زلو ترشعيرهم نمحلاف أب زفلاليهم انت يكون أب حدا زقورو موقاد اتسرعة حدش كالكيدان سمين أب سمين كم استفرارمو أتوم من جتاتي جالسو بوجن إيرترا كم في السودان دما نزح حيل صمدو بمدقاف أب وفري إيد بأتاونت أب رئيسي أن استعوج قلعو كينات نمكلخال بتأمرت مسرح أكل تخيلان كم زغنا يزاربو كأن دم الرخمنة وعوت إزق الكيدان دما أب 4 كيلو كم زغنا نعوس يعبون زمع بالعوتن بوليتيكان دا تجمجمة كم حيش سنة الكيدان كم استسمع محبرهم فانو أبز سمن عوتات النامز جبي قص كم زلو نتزلو نيمرحنا تمكرو كفتت بسمينا أنت تحجزو عوتات كسلت كم زخلي جمت فانو أبز سمن كل تشحكم عنده كم زسلت أنون زذكريهم دونالد ترامب أمريكان ديسيت كارجي إيران مزن قاعد أكل داق ما يكتب بتخلي أكبر قليصهم بريزيدنت أمريكا مدارة هاجرات من محلال في ندادي هيرموزن مخفات كحجزو يسوعوا أو زلو لوان هاجروا مأخل السرد ندادي إيران دبدابات كتكايد كم متخيل قليصهم بريزيدنت حورات منقستات أمريكا دونالد ترامب أبدسيت كارجي إيران توسخ متقعت كم زفتهم بمفررح تهران ملاش نمهب انت فتينا مدارك تهاجرات نتا عالم لخاو قرب نداد وسان زغون مسمر هيرموزن مخفات مراخب وق كوافرا التحساسيهم بريزيدنت ترامب نمع خنزينا MBC نيوس أبزهو مجلسي متقعتات أمريكان مبزحتو تماخل سدد ندادي ملؤ بملؤ كم زعنو بمحبر أبتا دسيتو ساخ متقعتك كايد مخونو آتانكي غوميم نمزن قاعد أكل طرح دما توسخ جل جزء كندبدب نخلينا كبلو بحوس قلد كم استزارو الجزيرة أبتي بولهم مراح زمين كوريا كيم جونغون فتنا مونجاف بزحت روكيتات أجميرهم أمريكان دوب كوريان أبزو سمون أبدو كوريا عمتو عبيت لممدات دحرم جمارا مراحي سمين كوريا كيم جونغون 10 ملم كاليبر زعقنا بزحت روكيتات مونجاف كم زجمرو رويترز نمنقستاو معكن زينا
KCNC ጠቂሱ ጸብጺቡ ኣሎ እቲ ልምምድ ኣብ ውሽጢ 420 ኪሎ ሜትር ርሕቀት ንዝርከቡ ጸላእቲ ንምርዓድ ዝዓለመ ብዛዕባ ዕናዊ ሓይሊ ታክቲካዊ ኒውክለራዊ ኣጽዋር ዓቕሚ ርድኢትን ንምሃብ ክብሉ ኪም ጆንግ ኡን ገሊጾም እተን ዝተወንጨፋ ሮኬታት ነቲ ኣብ ምብራቃዊ ባሕሪ ኮርያ ኣስታት 364.4 ኪሎ ሜትር ርሒቑ ኣብ ዝርከብ ዒላማ ደሴት ሚእታዊ ከም ዝወቅዕ ድማ ተሓቢሩ ኣሎ ሰራዊት ደቡብ ኮርያ ኣብ ዝሃቦ መግለፂ ሰሜን ኮርያ ልዕሊ 10 ባላስቲክ ሚሳይላት ናብ ምብራቃዊ ገማግም ባሕሪ ሃገር ከም ዝተኮሰ ተሓቢሮም እቶም ሚሳይላት ካብ ከባቢ ርእሰ ከተማ ፒዮንግያንግ ዝተወንጨፉ ከም ዝኾኑ ድማ ሓቢሮም ኣብ ዝሓለፈ ሰሙን ሓፍቲ መራሒ ሰሜን ኮርያ ኪም ጆንግ ኡን ዝኾነት ሰሜን ኮርያዊት ኪም ዮ ጆንግ ወታደራዊ ልምምድ ኣሜሪካን ደቡብ ኮርያን ንዞባዊ ምርጋፅ ዝጎድእ ዝለዓልን ልምምድ ኩናት ምዃኑ ገሊፃ ነይራ ደቡብ ኮርያን እቲ ልምምድ ንምክልኻል ጥራሕ ምዃኑን ኣብ ሰሜን ኮርያ ንዝመጽእ ወታደራዊ ስጋታት ንምምካት ዝዓለመ ድልውነት ምዃኑ ይገልጹ ኢራን ንመጀመርያ ግዜ ሰጅል ዝተባሃለ ጽኑዕ ነዳዲ ሶሊድ ፊውል ዘለዎ ሚሳይል ናብ እስራኤል ተኩሳ መንግስታዊ ማዕኸን ዜና ኢራን ከም ዝሓበሮ ክሳብ 2500 ኪሎ ሜትር ርሕቀት ዘለዎ ሰጅል ሚሳይል ትማሊ ናብ እስራኤል ኣብ ዝተለዓለ ዕስለ ሚሳይላት ከም ዝተጠቐመትሉ ሓቢራ እዚ ሚሳይል ኣብ ኩናት 2026 ንመጀመርያ ግዜ ኣብ ጥቕሚ ከም ዝውዓለ እውን ተገሊጹ ኣሎ ከም ሬይተርስን አልጀዚራን ዝኣመሰሉ ምንጭታት ዜና ከም እውን ሓይልታት ምክልኻል እስራኤል IDF እቲ መጥቃዕቲ ባላስቲክ ሚሳይል ቀጻሊ ምዃኑን ዕንወት ከም ዘስዕብን ከረጋግጹን ከለዉ እቲ ዝተተኮሰ ሚሳይል ሰጅል ድዩ ወይ ካልእ መጀመርያ ግዜ ኣብ ጥቕሚ ከም ዝውዓለ ክሳብ ሕዚ ዝኾነ መረጋገፂ ኣይተዋሃበን ሰላይ እስራኤል ኣሜሪካን ነፍሲ ወከፍ መወንጨፊ ቦታ ብቐረባ ይከታተልዎ ከም ዘለዉ እውን ተሓቢሩ ኣሎ ኢራን ግን ከምዚ ዓይነት ሚሳይል ኣዝዩ ውሕድ ከም ዘለዋ ዝግለጽ ኮይኑ ከምዚኦም ዓይነት ሚሳይላት ምጥቃም ድማ ኣብ ናይ መወዳእታ ኣማራፅታት ዝውሰዱ ምዃኖም ይሕበር ባርከስ ክቡራት ተኸታተልቲ መደብና ዜናታት ዝዕለት ኣብዚ ከንቢትና ሰሰናይ ንዓኹም ሰላም ንዓኽ ትግራይ